الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم على ذات المحمدية واغفر لنا ما يكون وما قد كان اللهم صل وسلم على ذات المحمدية واغفر لنا ما يكون وما قد كان اللهم صل وسلم على ذات المحمدية واغفر لنا ما يكون وما قد كان إلزم باب ربك وترك كل دون إلزم باب ربك وترك كل دون وسأله السلامة من دار الفتون وسأله السلامة من دار الفتون لا يضيق صدرك فالحادث يهون لا يضيق صدرك فالحادث يهون الله المقدر والعالم شؤون لا تكثر لي همك ما قدر يكون نحن والخلائق كلنا عبيد نحن والخلائق كلنا عبيد والإله يفعل فينا ما يريد والإله يفعل فينا ما يريد همك واهتمامك
ريحك لا يفيد همك واهتمامك ريحك لا يفيد القضاء تحكم فالزام السكون لا تكثر لهمك ما قدر يكون الله تعالى بالرزق القيام قضى من تعالى بالرزق القيام في كتاب منزل نورا للأنام في كتاب منزل نورا للأنام فريضة والسخط حرام الرضا فريضة والسخط حرام والقناعة راحة والطمع جنون لا تكثر لهمك ما قدر يكون الذي غيرك لا يصل إليك الذي لغيرك لا يصل إليك والذي قسم لك حاصل لديك والذي قسم لك حاصل لديك اقضي فرض ربك والذي عليك اقضي فرض ربك والذي عليك والزام الطريق والشرع المأصول لا تكثر لهمك ما قدر يكون فكرك واختيارك دعهما وراك فكرك واختيارك دعهما وراك والتدبير أيضا واشهد من يراك والتدبير أيضا واشهد من يراك مولاك المهيمن إنه يراك مولاك المهيمن إنه يراك سل له أمورك واحسن الظنون لا تكثر لهمك ما قدر يكون رسول الله ضاق بي الفضاء وجل الخطب وانقطع الرجاء رسول الله رسول الله ضاق بي الفضاء وجل الخطب وانقطع الرجاء وجاهك يا رسول الله وجاهك يا رسول الله جاه رفيع ما لرفعته انتهاء صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبي وجه شديد من ذنوب وما أدري أعفو أم جزاء
رسول الله إني مستجير بجاهك والزمان له اعتداء رجوتك يا ابن آمنة لأني رجوتك يا ابن آمنة لأني محب والمحب له رجاء. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رسول الله إني في عناء رسول الله إني في عناء عسى بك ينجلي هذا العناء وظني فيك يا طه جميل وظني فيك يا طه جميل ومنك الجود يعهد والسخاء وحاشا يا رسول الله ترضى وفينا من يعذب أو يساء سمعنا في الضحى ولا سوف يعطي وسر سماعنا هذا العطاء الله الله وأجمل منك لم تر قط عين وأكمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم أهل الله عليك صلى الله بالسبطين لكشف هذا الغين أدعوك بالسبطين لكشف هذا الغين يا ملجأ الثقلين في الخطب عند الله مؤيد المظهر ها أنت في المحشر مؤيد المظهر فكلما تذكر عليك
صلى الله عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم أهل الله توسل بالنبي لكل كرب توسل بالنبي لكل كرب توسل بالنبي لكل خطب توسل بالنبي حماك ربي توسل بالنبي فكل صعب يهون إذا توسل بالنبي صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولا تحزن فنار الحزن تخبو بأمواه لها الأيام سحب ولا تيأس متاع اليأس نهب ولا تجزع إذا ما ناب خطب فكم لله من لطف خفي يا من أقاد تطيف لن بحبه يميني يا عيني بحبه حسنهم جابني يا عيني لحسنهم جابني قمرية بالسجع ترطى الهوى تستدعي يا عيني فرط الهوى تستدعي كلمتها من دمعي ما قد جرى يكفيني يا عيني ما قد جرى يكفيني محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجل صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعمه هو الحبيب الذي ترجى شفاعته والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم وانسب إلى ذاته
شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظمي فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرض عنه ناطق بفمي أنت داعي للفلاح يا نبي ما أجملك أنت داعي للفلاح يا نبي ما أجملك قائد خصصاك قائد الغر الملاح ربنا ربنا قد خصصاك يا إمام المتدي يا حبيبي يا ختام المرسلين يا إمام المتقين يا حبيبي يا ختام المرسلين سد كل العالمين من نبي وملاك سد كل العالمين من نبي هذا الوجود وإن تعدد ظاهرا أصلا له منذ البداية كنتم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لأجل ذا علق الفؤاد بكم وحياتكم ما فيه إلا أنتم فحياة أرباب القلوب بحبكم فحياة أرباب القلوب بحبكم وجميع ما في الكائنات توهم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام الله أنت في الكل مرى
فيك عيني تتنزه. الله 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 ساطيع الطلعات يزهو في شروق ومغيب. الله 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 كل شيء عقد جوهر حلية الحسن المهيب. الله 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 لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء. ما لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء. فصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظك مهما قدموك ورا. واستغني من الوقت واحضر دائما معهم واعلم بأن الرضا يختص من حضارا. ولازم الصمت إلا إن سئلت فقل لا علم عندي وكن بالجهل مستترا. وحط راسك واستغفر بلا سبب وقف على قدم الإنصاف معتذرا. بشراكم خلاني بالقرب والتدني بشراكم خلاني بالقرب والتدني جمعكم في أماني ما دمتم مع أهل الله. بشراكم سادتي بشراكم أحبتي بشرتكم في الأدي أنتم في رحمة الله. بشرني بدر البدور بالنصر مع الظهور محبكم في سرور وهو في أمان الله. لولا الحبيب المعبود لولا الرسول المشهود لا تهنى عن الحدود وبحنا بسر الله. عليه المولى صلى وبالرضا تجلى على الصحابة جملة والأهل ومن ولا. طلعت المحبوب غاية المطلوب طلعت المحبوب غاية المطلوب. من رأى يدري والسوى محجوب وجهه ظاهر بهير الأسلوب وجهه ظاهر بهير الأسلوب. حن رعني من بات في الورى مكتوب مريدا بدير بقلب حضير مريدا بدير بقلب حضير لسان ذكير بقولك الله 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 ربي عوني وحسبي ما لي سواه. أصلح لي بالي حب الموالي أصلح لي حالي حب الموالي. أهل الكمال يا عيني عرفوني الله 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 ربي عوني وحسبي وحسبي ما لي سواه. قلبي يا قلبي افهم عن ربي قلبي يا قلبي افهم عن ربي واحفظ لي حبي يا عيني. هو هو الله جهد شهيد كل الفوائد جهد شهيد كل الفوائد سهد الأمجيد بقولك الله. قلبينا لنايل المنى يا صاحي راحي عايش الأنين
يا خالي البال خلي عنك عتبي مولاي مولاي يا خالي البال خلي عنك عتبي ونار الحب قد أشعلت في قلبي ولبي ونار الحب قد أشعلت في قلبي ولبي من للصبي لذي الهوى من طبي يلبي قم بنا لنيل المنى يا صاحي راحي عايش الهني يا خالي البال خلي عنك عتبي مولاي مولاي يا خالي البال خلي عنك عتبي يوعج يا حادي لنحو ذاك الوادي ونادي عج يا حادي لنحو ذاك الوادي ونادي عرب الوادي رفقا بصب صادي فؤادي قم بنا لنيل المنى يا صاحي راحي عايش الهري ويا خالي البال خلي عنك عذبي مولاي مولاي يا خالي البال خلي عنك عذبي سقاني مدامي بكاس الأزل فزاد احتشامي وشنك تمال حبيب المؤنس في قلبي نزال أزال الغيار بمعو الأثار ولا حد شموسي وبدر بدار دنا من فؤادي فطاب الشهور وأنا علي بحل القيود بلد الخليل لنبغ الورود لقبر حضار وحب ظهار ونادى المنادي بقطف الثمار على عرش قلبي حبيبي استوى فدامت حياتي وزال السوى على عرش قلبي حبيبي استوى فدامت حياتي وزال السوى وحققت ذاتي أنه هو فصح الخبر لأهل الفضار فلعت نموسي وبدر بدا فلا تغلق الأبواب
فلازموا في الباب أحبابي يا أحبابي فلازموا في الباب ولا تقولوا من لا فأنتم كفء الله ولا تقولوا من لا فأنتم كفء الله يا جملة الأقطاب والسادات الأنجاب يا جملة الأقطاب والسادات الأنجاب ويا أولي الألباب أشكو إليكم ما بي بشائر التوفيق تشير للتحقيق بشائر التوفيق تشير للتحقيق ورتبة الصديق تلقيك في الأعداب أحبابي يا أحبابي فلازموا في الباب ولا تقولوا من لا فأنتم كفء الله بعد جمال العالي ولا حلول الوالي بعد جمال العالي ولا حلول الوالي وأشرقت أنوالي وذهى ليث الغاب أحبابي يا أحبابي فلازموا في الباب ولا تقولوا من لا فأنتم كفء الله صلاة رب الناس على مدير الكاس صلاة رب الناس على مدير الكاس وحضرة الأحباب مع الأحباب أحبابي يا أحبابي فلازموا بالباب ولا تقولوا من لا فأنتم لا يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج جئناك بقلب منكسر ولسان بالشكوى لهج جئناك بقلب منكسر ولسان بالشكوى لهج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا خالقنا يا رازقنا قد ضاق الحبل على الوتج يا خالقنا يا رازقنا قد ضاق الحبل على الوتج ربي بطه لا تخيب أملي ربي بطه لا تخيب أملي جسمي تواها من إساءة عملي جسمي تواها من إساءة عملي جد رحمنا بالعفو لنا جد رحمنا بالحسر لنا جد رحمنا بالفتح لنا بالهادي وعترة ختام الرسل سيدنا محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون صدق الله العظيم الفاتح